السلام عليكم ورحمة الله. أنا نعمة مصطفى، أهلا بكل متابعين ومشتركين قناة مطبخ نعمة. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل وصفة حلوة قوي، هنعمل جمبري الغلابة زي ما بيقولوا. هنعمل قص بيض بطريقة جميلة جدا. هنعمله النهاردة بوصفة حلوة، وهنعمل له كفر خارجي كده زي ما انتم شايفينه، مقرمش من بره وطري ولذيذ قوي من جوه. النهاردة الوصفة سهلة جدا وبسيطة ومش مكلفة. التوابل اللي في الوصفة النهاردة من بيتك، مش هتخرجي بره ولا اي حاجة. يعني تقدري تقولي وصفة اقتصادية 100%. وزي ما قلت لك بيقولوا عليه جمبري الغلابة. تعالوا نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ في المقادير على طول. ده هيبقى معايا سمك بلطي، وده كاليماري او الصبيط. بس السمك البلطي مش قصتنا النهارده، احنا اهم حاجه عندنا ايه الصبيط. انا جايباه متلجه على فكره، اللي هو مستورد. جربت النوع ده كذا مره، لقيته نوع كويس جدا يعني. مستورد بس برضه ماركه حلوه يعني، او نوع كويس جيد يعني. قطعته صوابع كده زي ما انتم شايفين، شرايح بالطول، وهغسله كويس قوي بدقيق وليمون. تمام كده. هنحط له بقى ايه التتبيله بتاعته اللي هنحطه فيها شويه. هنحط كوبايه دقيق، وهيبقى معانا التوابل ملح وفلفل وكمون وبابريكا وشطه حمراء، وشويه صغير من الفلفل الاسود، وشويه من التوم البودر، وهقلبهم كويس قوي. زي ما انتم شايفين هنحط حوالي 3 معالق من الخل، من معلقتين لتلاتة. وهيبقى معايا مية ساقعة عادية خالص، مية من الحنفية. وهبدأ ان انا اقلبه كويس اوي لحد ما يبقى له قوام كده يعني، ولا تقيل ولا خفيف. خدت كوباية وربع مية، وهحط الكاليماري او الصبيط وهنقعه كده في التتبيلة كويس، وهسيبه شوية. هنا هحط ايه؟ هحط عصير ليمونة ونص، ده ليمونة ونص كبيرة لحد هنا وكويس قوي. وكده الخلطة بتاعتي هنقعه فيها شوية. هغطي، هعمل بقى الدقة بتاعت السمك اللي هقليه. السمك المشط او البلطي، ما هيبقى معايا فلفل قرن شطة كده، وشوية كزبرة على على شوية كزبرة على بقدونس، وهيبقى معايا توم. انا حطيتهم كلهم في بعضهم وفرمتهم في الكب. حطيت حوالي معلقتين برضو خل كده في الكبة بتاعتي، ونزلتهم شوية من الشطة وشوية من الكمون وشوية من الكزبرة وبهارات سمك، وعصرت ليمونه كامله عليهم، وحطيت الملح بتاعنا وظبطته. وكده خلاص بالنسبه لي الدقه بتاعت قلب السمكه من جوه كده جاهزه. هتبله معاكم او هحشيه زي ما انتم شايفين، وهديله بقى ايه يعني لمسه من بره كده او مسحه بالتتبيله بتاعتنا عشان يشرب التتبيله كمان كده ويبقى حلو. طب احنا سيبنا الصبيط يتنقع شويه في التتبيله بتاعته، وهنسيب كمان السمك المشط تقريبا، هنسيب دول ودول يجي ساعه. خلاص كده هعمل بقى ايه الدقيق بتاعنا او الخلطه بتاعتنا اللي هنحمر بيها. هحط ايه كوبايه دقيق مثلا، وعليها 3 معالق من النشا. وبرده هنحط توابل سمك، وهنحط بابريكا، وهنحط كمون وشويه صغيرين من الملح، مش اكتر من كده، علشان برضو الدقيق بتاعنا كده او الخلطه بتاعتنا يبقى ليها طعم وريحه في الاكل. طيب خلاص كده انا نقعت السبيت بتاعنا شويه. هبدا ان انا احطه بقى ايه في الدقيق بتاعنا زي ما انتم شايفين، وهكون مجهزه جنبي كوبايه ميه ساقعه علشان احطه فيها تاني. يعني انا كده عملت ايه؟ انا كده تبلت بالدقيق، وهنزل بالميه تاني، وهرجع احط ايه في الدقيق على طول زي ما انتم شايفين كده، واحط واحده جنب واحده علشان ما يلزقش. وهعمل قد ايه؟ هعمل على قد بس الدور الواحد يعني، مش هعمل كله وعينه علشان ما يلزقش في بعضه ولا يعني لازم ان انت هتعملي على قد الكميه اللي انت هتحطها دلوقتي حالا في الزيت اهو. بتحطي في الدقيق، ومن الدقيق للميه، ومن الميه تاني للدقيق، وعلى طول على الزيت على طول عدل. يكون زيت سخن، زيت نظيف سخن يعني، ما يكونش بارد. وتنزلي على طول السمك بتاعك او الصبيط. بصوا احمر، خد لون ذهبي جميل من تحت ومن فوق يعني، قلبته ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده اهو، لونه جميل. وهنحط باقي الكميه. بعد كده هقلي السمك بتاعنا بطريقه سهله خالص. هقليه برضو احطه وش وظهر، بس انا ما عملتش كميه السمك كلها لان يعني كتير علينا، فعملت على القد. بصوا شايفين القرمشه بتاعته والصوت اللي بيطلع منه ما شاء الله، مقرمش من بره وله طبقه كده وكفر جميل جدا جدا، مستوي وطعمه حلو وريحته حلوه. التتبيله بتاعته حلوه قوي. يا ريت يفضل لو تبلتيه حوالي ساعه او ساعتين
مش تعمليه وتحطيه على طول، عشان كده يبقى شارب من التتبيله. شايفين انا اخدت حته كده زي ما انتم شايفين مستوي من جوه، والطبقه بتاعته ماسكه عليه مش سايباه. حلو قوي، وزي ما قلت لك وصفه سهله وبسيطه ومش مكلفه. ما تنسونيش باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان ان شاء الله يوصلكم مني كل جديد. هستنى منكم كومنت حلو. اشوف وشكم بخير ان شاء الله في فيديو جديد. مع الف سلامه.